السلام عليكم ومرحبا بكم في نوتر شين تيزويت إيميلي كويزين. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لاغوسيت اللي هي رائعه جدا. هو واحد الكاطو بالشوكولا وغادي يكون فوغي بلا كريم ديال اللوز. هاد الوصفه كتجي رائعه. هاد الكاطو خفيف بزاف ولذيذ. خليكم دابا مع المقادير. غنحتاجو ان شاء الله 8 ملل ديال الحليب، 30 غرام ديال الكاكاو امير، 4 البيضات، 170 غرام ديال الدقيق، 170 غرام ديال السنيده، 70 غرام ديال الزبده مذوبه، حامضه محكوكه، 2 خمارات ديال الحلوه. وغنحتاجو واحد ليمون دائري اولا على حسب اللي عندكم في الدار. لا كريم غنحتاجو ساشي ديال لافاني، 75 غرام ديال السكر سنيده، 370 ملل ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال الحليب غبره، حامضه محكوكه، 100 غرام ديال اللوز محمر ومهرمش، 30 غرام ديال المايزينا، و 20 غرام ديال الزبده. غنبداو بلا كريم. غنديرو الحليب فوق عافيه تكون مهيله، وغنزيدو عليه لافاني دائما نحركو، نزيدو عليه الحامضه محكوكه، 2 معالق ديال الحليب غبره دائما مع التحرك وعافيه مهيله، المايزينا، وغنزيدو اللوز وغنخليو شويه تزين. حركو مزيان. كتبان لينا بان لا كريم بدات كتعقد كيف كتشوفوا. وفي الاخير غادي نزيدو 20 غرام ديال الزبده. حركو مزيان، نطفيو عليها ونخليوها تبرد. ندوزو دابا لاباط. غادي نهرسو البيض، نزيدو عليه السنيده، نزيدو عليه الحامض الحليب، طربو مزيان. من بعد غادي نزيدو الزبده دايبه دائما مع التطراب. نزيدو الدقيق شويه شويه، نقسمو على 2. حركو دائما مزيان. اللي بغى يستعمل الخلاط الكهربائي يقدر يستعمل. من بعد غادي نزيدو الكاكاو. الكاكاو خاص يكون امير، ونزيدو 2 خمارات. حركو مزيان. ما نساوش نزيدو الا بغيتو تزيدو واحد شويه الملحه تقدروا تزيدوها. دابا ها هي لاباط وجدات كيف كتشوفوا، ها هي واجده. غادي ناخذوا لو مول، غنديروا فيه بابيي كويسون، نديروا الزبده، ندهنوه مزيان بالزبده لو مول، وغادي نخليو النص ديال العجينه اللي عندنا ونخليو النص. من بعد غادي نديروه في الفور لمده 20 دقيقه على 170 درجه. مباشره من بعد ما خرجناه من لو فور غادي نزيدو لا كريم، غادي نيطاليوها مزيان باش تلينا لو مول كله. نسدو الفراغات كلهم. يعني كنعاود ما نخليوش الكاك يبرد، خصو يكون سخون. ومن بعد غادي نزيدو العجينه اللي بقات لينا، غندرقوا بها لا كريم كيف كتشوفوا باش يجي المنظر زوين. حنا غنبداو نيطاليو نقادو في لاباط، ومن بعد غادي نرجعوها لو فور لمده 20 دقيقه 170 درجه. ها هو الكاطو وجد. دابا غنخليوه يبرد عاد نديموليوه. كيف كتشوفوا المنظر كيجي زوين ديال لا كريم في الجناب. لو كيك رطيب بزاف والشوكولات كيتماشى مزيان مع اللوز. دابا غادي نزوقوا بداك اللوز يبقى عندنا. نتوما عندكم لو شوا، تزوقوا بالكونفيتور، بالشوكولا، بالكوكو، على حسب الذوق ديال الواحد. بصحه وراحه. هاد لا غوسيت سي ان ديسير كيتكل بارد. صغار وكبار غيحماقوا عليه، سورتو لا كريم ديال اللوز كيف قلت كتماشى مزيان مع الحامض ومع الشوكولا. دابا غنقطع لكم واحد المورسو كيف كتشوفوا رطيب بزاف، وغادي تشوفوا النضال من الداخل.
كيجي رائع. هو تالمو هشيش، كنحاول زعما باش ما نخسروش. نتوما غادي تشوفوا معايا لذيذ واحد الرائحه كتشهي. هانتوما شوفوا شي ديك لا كريم كي كتجي بحال النظير واعر. اللي ما بغاش يدير اللوز في لا كريم يقد يعوضها بنواه كوكو، كتجي حتى هي زوينه بالصحه والراحه. كنتمنى تكون هاد الوصفه نالت اعجابكم، وكيف العاده كنصحكم تجربوها، وهذه ساهله يعني لي زانغريديون متوفرين في الدار، وغادي تعجبكم، غتعجب ولادكم بزاف، سورتو الا كليتوها بارده مع شويه شي كريم ولا مع اون كلاص كتجي رائعه. كنقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في وصفه جديده باذن الله في ماشين اللي هي تيزويت ايمي كويزين. وما تنسوش تابونا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد، وما تنسوش تخليو لنا لي جيم لي لايك دعمونا، ولي كومونتير ديالكم خليوهم لينا حيت صراحه كيشجعونا باش نزيدو لقدام ونديرو تاني وصفات احسن وكتر. وكنرحب لي زابوني جداد وكنشكر لي زابوني القدام، ومرحبا بكم عندي.